هبط ليه السروال، زيد حتى هو هبط ليه السروال. والله يسمح لك. المهم هاي، السلام عليكم الدراري، دريات، رجال وعيالات، كبار وصغار، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد ان شاء الله. وهذا الفيديو غيكون عبارة عن تحدي ممنوع الضحك. عندنا بعض المقاطع ال memes المضحكه، ما خصناش انا نضحك، ولا مشيت تضحكت على شي reels، على شي reels، ايوا اراكم وليداتي الحار، الفلفل الحار غناكل دغما من هادي راه اللي مجرب ولا يعرف شحال حاره. راه الحار ديال الصين هذا راه حار واحد الحارة ما يمكنش الصراحه. المهم راه صغيرة ومطوره. المهم هذا الفيديو والله ما كذب عليكم عاودتو شي 5 د المرات، وهذا الفيديو عاد يصدق ان شاء الله، وانا حاس به، راه ما عارفش واش يصدق ولا لا، ولكن انا حاس به ان شاء الله غيصدق هذا الفيديو يا ربي. المهم ما تنسوش تخليو لخوكم واحد like وشي تعليق زوين، وقولوا لي التحدي الجاي شي حاجة من غير الحار ناكلها، ندير مقاطع reels وناكل شي حاجة من غير الحار، لان هاد الحار راه ما يمكنش، راه بانت لي قلت اجي ندير بها التحدي، والله ما يمكن، راه فيها واحد الحار ما يمكنش. المهم خلوا لخوكم شي اشتراك و like وشي تعليق، ويلا نبداو. ما غاديش نضحك. الشيباني داز من حداهم قال لهم متنمر هذا الشيباني هذا، والله الا متنمر، قال لهم باغيين نتناطحوا حواله. شتي اللي كيسافر بلا لغة كيفاش كيتكلم مع la France او لا الانجليز او الامريكان. قال ليها، نقول لكم شنو قال ليها، قال لها جمعي لي هاد الماكلة نهزها ونديها معايا، فهمتوا؟ هذا كيصور راسو في la piscine، طاح ليه التليفون، الله اكبر، جا كيطلل عليه، هبط ليه السروال، زيد حتى هو هبط ليه السروال. يلا افتح بعد ما الشقة. بس تمام. عاد فهمت انا ال plan كيفاش، اشنو هو ال plan؟ دابا خوتنا كانوا ضاحكين، الاخر هبط الاخر السروال، الاخر تا هو هبط ليه السروال. ناري راه ما ضحكش، راه فهمتي، ها مع هضرتي كضحكني، ما حسواش ضحك هادي. ودخلات امهم قالت لهم بجوج وما بقى السراول، قالت القضية فيها ان عاد فهمت انايا. شي دعوه جماعية حتى نشوف شي سبع ولا شي حوت ولا شي حاجة وندعي معكم، والله العظيم تندعي حتى معكم. تعطيو الحوت ولا السبع عاد يدعي معاكم. دابا راه اليوم 24، اليوم 26، خصنا نخلصوا الويفي. باغي يخلص الويفي على ظهر المتابعين، قال لهم اليوم 26، اليوم خصني نخلص الويفي. واخا سير فقيه دابا نعطيوك السبع، حتى ندير لك شي حركة ولا شي حاجة، خفنا لي شي واحد كبير يكون كيتفرج فينا ولا شي. بيقه. علاش البنت ما كتبغيش الدري يكون معقد؟ كتبغي تعقدوا على الذوق ديالها. هذه كاينه، كاينه هذه كاينه. قال واحد الراجل سول هذا الراجل، قال له علاش الدري ما كتبغيش الدري يكون معقد؟ قال لي كتبغي تعقدوا على الذوق ديالها. شو الافكار كي دايرين الدريات علام، واخا عليكم. يلا سيدي تقدم خطوة الا كنتي فايت داير الشغب في المدرسة. نعم سيدي. واش بيكم؟ تقدم خطوة الا كانوا كيتشكاو منكم الناس في الحومه. يا سيدي. تبارك الله. تبارك الله. ايوا تقدم خطوة الا فايت صار قباك من جيبو. الله يسمح لي، والله يسمح لك. الصراحة نسيت شنو داير مع راسي، التحدي اللي داير وضحكت. ضحكونا يا صاحبي. الاخر قال له اسمح لي صدقت باك صار منه الحاجة اللي ما تشبه مولاها حرام. ما ضحك ضحك اللهم نضحك. اللهم نضحك، انا اصلا ضحكت. ناكلو هاد الحار اللي ليها ليها. المهم هاي. وا ما يمكنش. وما يمكنش، ما يمكنش. واو، والله ما كذب عليكم، حسيت به خرج لي من نيفي. واو على حار، والله لا بقيت ضحكت على هاد الحار، ما بقيتش نضحك انا. شنو هو هذا؟ ما بقيتش نضحك. وما يمكنش. باينة مغاربة، هادو ديال المغاربة، باينة أصلا هادو مغاربة. مغاربة كيمشيو لسبانيا ضروري كيختاروا شي حاجة من راسهم. والله ما كذب عليكم، والله داك ديتو تكملوا هاد الحارة كامل، وأنا براسي ما غاديش نكملها. ما كرهناش ما. واش عندك نيه اولا انت اللي واضعه حواجز؟ لا، ما وضعت شي حواجز. كنت خدامه بزاف واحد الوقيته، كنت في العشرينات ديالي كنت كنقرا، من بعد خدمت بزاف، ودابا انايا free. نحل لكم un bureau de candidature، مرحبا بكم، اللي باغي يدخل في حياتي مرحبا. انا je suis célibataire، ولا كان من نصيبي شي ولد الناس ما كرهتوش، الله يجيب لي شي نقرا يغبر فيها نحاسي ام، اللهم امين. دعيو معايا. وليتي كطلبي دابا ندعيو معاك، كطلبي ندعيو معاك. ايوا انت اللي كتفرجي فيا، اللي بقيتي كتشارطي راه بحال هكا غادي يوقع لك، كوني متاكدة. تولي باغي فين يغبر ماشي نحاسك الفضة ديالك. راه بزاف ما يمكنش هاد الحارة، متبقايش تشارطي. جاك شي واحد يقول لي بسم الله وتوكلي على الله. oui خويا تفضل. ما نسيتي حتى حاجة. اه صح، نسيت ال paie. تفضل خويا. نسيتي بقى تحط lunettes في عينك. اه lunettes، يا خويا سامحني والله ما نشوف. صراحة كيضحك، ولكن على حسب الحارة مبقيتش غادي نضحك انايا. الصريح اللي غادي بسم الله الرحمن الرحيم. يعطيو اللعابة قدر الله ما المنتخب. شاء فعل. حنا كنا بغينا ندخلوا للتاريخ مع الفريق الخصم، ولكن جغرافية الملعب والرطوبة ما كتساعدش، غلبونا ب 37-2. هذا ما كيعنيش انهم قويين، بالعكس هذا كيعني اننا حنا اللي ضعاف، وعاوتاني هذا الانتصار ديالهم حنا مساهمين فيه، لانكم ما كناش حنا ما كانوش هما غيربحوا، ياك الدراري؟ للاسف خسروا، ولكن ماشي مشكل، فيها خير، ما عندنا ما نديرو، فيها خير، كلشي كنقولوا عليه فيها خير حنايا. وراه هذا هو التصريح اللي عطاو. حار، واه ما يمكنش هاد الحار، والله الا مازال لي شكون هنا حمر شوش. الا عتقتي لي هاد الغزالة من هاد النمل، شهرين اسيدي غنمشي لدارنا. هي الاولى وراه غيعتقها باينة، اش غيدير بك؟ دايرة بحال البوطه. ويلي ويلي. هو دخل، والله جميع حوايجك سيري لداركم. جمعي باليزتك. والله جميع باليزتك، باليزتك ما تباتيش هنا. قال لك مول الكحل ميكروب، شوف شوف راه ميكروب ديال بشاز داك الطاوه ولا المقله ولا شنو هذيك، شنو هذيك؟ هادو حاسين بالخطر هادو ولا ايه؟ اسمع، الله اكبر، اطمر دير ليه شي لاخر باين كنعاود ليه شي لاخر كيدير كيتسنى الدقة عطاكي، عرفتي؟ ها هو يديري صمك وطفاه. هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كان التحدي هذا. هاد الحارة هادي ما نسمح لهاش انايا، ما غاديش نسمح لها، لان والله ما نكذب عليكم الى هنا ما يمكنش. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، وما تنساوش تخليو خوكم شي like، شي share في القناة. والله الا هادشي راه فيه العذاب، والله ما نكذب عليكم الا كنتعذبوا في هادشي الصراحة. كتصور كتمونطي، وربعه د المرات ولا 5 وانا كنعاود في الفيديو وعاد صدق، وحسيت بها سبحان الله يصدق وصدق هذا الفيديو راه قلت لكم في اول الفيديو. المهم les likes، اشتراك، partage، وقولوا لي في الكومونتيرات اش غندير في التحدي الجاي، اش غناكل الا مشيت تضحكت. يلا bye bye.